السلام عليكم خوتي الطلبة. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على لينيرجي ديونيزاسيون اي الغايون اتوميك. بالنسبة للينيرجي ديونيزاسيون ديفينيسيون l'énergie d'ionisation ou le potentiel d'ionisation d'un atome est l'énergie minimale à fournir pour arracher un électron à l'atome gazeux dans son état fondamental. يعني قالوا لك هنا باللي الانرجي ديونيزاسيون هي واحد الانرجي اللي كتحرر ليا انطلاقا من التحول ديال واحد لاطوم فوندامونتال لايطا اخرى. يعني مثلا اكزومبل ديال ان ملي كيفقد ليا واحد الالكترون كيتحول ليا لان ا بلس، تما كتحرر ليا، يعني كتعطي ليا هاد الرياكسيون، كتعطي ليا واحد الانرجي ديونيزاسيون 1. بالنسبه لا فاريابل د لينيرجي ديونيزاسيون عندي لا بروميير كا لا فاريابل ديال لينيرجي ديونيزاسيون في لا ميم بيريود، يعني ديك لي زاتوم ديالي اللي كندرس كينتميو ليا لا ميم بيريود. عندي هاد لا ريغل اللي هي زيد اوغمونت امبليك انرجي ديونيزاسيون اوغمونت، يعني ملي كينتميو ليا لا ميم بيريود كلما عندي زيد اوغمونت كلما عندي لينيرجي ديونيزاسيون اوغمونت. ليكزومبل كلاسي باوضه دينرجي ديونيزاسيون كروسونس لي زاتوم سويفون اللي هما بي سي ان او. عندي كما كتلاحظوا عندي لي زاتوم في لا ميم بيريود، دونك غادي نطبق لا ريغل ديالي. عندي زيد اوغمونت يعني انرجي ديونيزاسيون اوغمونت، دونك عندي الزيد ديال بي ديمينو هو اللي صغير، دونك غادي تكون عنده لينرجي ديونيزاسيون صغيره. بالنسبه لاو عندي لينرجي ديونيزاسيون الزيد ديالها كبير، دونك غادي تكون عندها لينرجي ديونيزاسيون الكبيره. بالنسبه لا دوزيام كا لي زاتوم ديالي كينتميو ليا لا ميم كولون، يعني ملي كينتميو ليا لي زاتوم لا ميم كولون عندي هاد لا ريغل اللي هي زيد ديمينو امبليك انرجي ديونيزاسيون اوغمونت، يعني ملي كيزيد ملي كينقص ليا الزيد لينرجي ديونيزاسيون كطلع. ليكزومبل كلاسي باغودا دينرجي ديونيزاسيون سويفون كرواسونس لي زاتوم سويفون اللي هما اش ال اي ان ا مع كا. الا كما شفتو راه كاينين في لا ميم كولون، دونك عندي الزيد ديمينو اللي عندها الزيد صغير هي اللي غادي تكون عندها لينرجي ديونيزاسيون كبيره، دونك غادي نلقى لينرجي ديونيزاسيون ديال كا هي الصغيره و لينرجي ديونيزاسيون ديال اش هي الكبيره. ريزومي دابا غادي نوري لكم لو سونس ديال لينيرجي لو سونس ديال لوغمونطاسيون لينيرجي ديونيزاسيون في لا طابلو بيريوديك. كما كتشوفوا السهم ديال لي كولون كلما كنطلع من التحت للفوق كنلقى لوغمونطاسيون ديال لينيرجي ديونيزاسيون، وبالنسبه لي بيريود كلما كنمشي من لا غوش فيغ لا دروا كنلقى لوغمونطاسيون ديال لينيرجي ديونيزاسيون. بالنسبه لي كا اكسبسيونيل، يعني كاينين واحد دي حالات خاصه، يعني ما كينتميوش ليا لديك لا ريغل اللي عندي، اللي هما لا بروميير كا فاش كيكونوا عندي دي زو الكترونيك. كيس سافو دير لي زو الكترونيك؟ اش كيعني لي زو الكترونيك؟ اللي هما لي زاتوم اللي عندهم لا ميم نومبر دي زيليكترون مي زيد ديفيرون، يعني كيكون لي زاتوم ديفيرون دونك الزيت ديالهم ديفيرون، ولكن كيكونوا عندهم لا ميم نومبر دي زيليكترون. اكزومبل مع مثلا ان ا بلس مع ان او. الا شفتوا ان ا بلس عندها 11 بروتون، يعني عندها الزيت 11، و ان او عندها 10 مي راه عندهم لا ميم نومبر دي زيليكترون. بالنسبة ل Na+, عندي 10 électrons attirés par 11 protons. وبالنسبة ل Ne عندي 10 électrons attirés par 10 protons. Donc l'énergie d'ionisation ديال Na+, غادي تكون supérieure à l'énergie d'ionisation ديال Ne. بالنسبة لا دوزيام كا فاش عندي ميم زيد اي نومبر دي زيليكترون ديفيرون، دابا راه العكس، عندي لا ميم زيد مي لو نومبر دي زيليكترون ديفيرون. ليكزومبل عندي مثلا ان ا بلس عندها 11 في الزيت ديالها، و ان ا عندها في الزيت ديالها 11، عندهم لا ميم نومبر دي الزيت مي نومبر دي زيليكترون ديفيرون. بالنسبة ل ان ا بلس عندي 10 électrons attirés par 11 protons.
وبالنسبة ل Na عندي 10 électrons attirés par 10 بروتون. دونك لينيرجي ديونيزاسيون ديال Na بلس غادي تكون كبر على لينيرجي ديونيزاسيون ديال Na. اصلا راه عندي Na في ليطا فوندامونتال وعندي Na بلس. Na بلس عندها ديجا واحد النيفو ديال انرجيتيك، دونك غادي تكون النيفو ديال الانرجيتيك ديال Na بلس غادي تكون كبر من Na. بالنسبة دابا غادي نهضر على الغايون اتوميك. Définition. Le rayon électronique ou rayon atomique d'un élément chimique est une mesure de la taille de 6 atomes. D'habitude, la distance moyenne entre le noyau et la frontière d'un nuage électronique qui l'entoure. اش قالوا لك هنا؟ قالوا لك باللي الغايون اتوميك هو لا ديستانس ما بين نويو اي لا ديرنيير كوش ديال لي زيليكترون. يعني راه كما عرفتوا راه كاينين بزاف ديال لي كوش ديال لي زيليكترون. الغايون اتوميك هو لا ديستانس ما بين نويو، هي لا ديستانس ما بين نويو و لا سميتو لا ديرنيير كوش ديال لي زيليكترون. بالنسبه لا فاريابل ديال الغايون اتوميك عندي لا بروميير كا اللي هي ميم بيريود، يعني لي زاتوم ديالي كينتميو لا ميم بيريود. عندي هاد لا ريغل اللي هي زيد اوغمونت امبليك الغايون اتوميك ديمينيو. اكزامبل كلاسي بار اوردر دو غايون كرواسونس لي زاتوم سويفون اللي هما بي سي ان او. عندي زيد اوغمونت كيعطي لي الغايون اتوميك ديمينيو، دونك اللي عندها زيت كبير غادي تكون الغايون اتوميك صغير. مثلا او عندها زيت كبير غادي يكون عندها الغايون اتوميك صغير. داكشي اللي لقينا اللي هي ار او عندها الغايون اتوميك صغير و ار بي عندها الغايون اتوميك كبير. بالنسبه لا دوزيام كا فاش كيكونوا عندي لي زاتوم ديالي في لا ميم كولون، عندي زيد اوغمونت امبليك الغايون اتوميك اوغمونت. اكزامبل classé par ordre de rayons atomiques croissance les atomes suivants اللي هما H, I, Na مع K. كما شفنا في لا ريغل عندي زيد اوغمونت دونك الغايون اتوميك اوغمونت، دونك اللي عندها زيت كبير غادي يكون عندها الغايون اتوميك كبير. مثلا K عندها زيت كبير هي اللي غادي تكون عندها الغايون اتوميك كبيره كما لقينا. وبالنسبه ل H عندها الغايون عندها الزيت صغير دونك الغايون اتوميك غادي يكون صغير. الريزومي دابا غادي نشوفوا لو سونس ديال الغايون لوغمونطاسيون ديال الغايون اتوميك في لا طابلو بيريوديك. كما شفتوا من بالنسبه لي كولون من لو هو فيغ لو با كنلقاو لوغمونطاسيون ديال الغايون اتوميك، وبالنسبه لي بيريود من لا دغوات فيغ لا غوش كنلقاو لوغمونطاسيون ديال الغايون اتوميك. بالنسبه لي كا اكسبسيونيل لا ميم كا فاش كيكونوا عندهم la même nombre des électrons mais Z différents. L'exemple عندي Na+ ou Ne. بالنسبة ل Na+ عندي 10 électrons attirés par 11 protons et Ne عندي 10 électrons attirés par 10 بروتون. فهاد عندي هنا في Na+ عندي 10 الكترون كيجروهم 11 بروتون، دونك غادي تقلل المسافه بيناتهم. داكشي علاش لقينا الغايون اتوميك ديال Na+ صغر من الغايون اتوميك ديال Ne. بالنسبه لا دوزيام كا فاش كيكون عندهم لا ميم زيت اي نومبر دي الكترون ديفيرون، عندي ليكزامبل مثلا Na+ مع Na. بالنسبه ل Na+ عندي 10 الكترون اتيري با 11 بروتون، يعني 10 الكترون كيجروهم 11 بروتون. وهنا بالنسبه ل Na+ عندي 10 الكترون اتيري 11 بروتون اتيري با 11 بروتون، دونك يعني 11 بروتون كيجرو 11 الكترون. داكشي علاش لقينا الغايون اتوميك ديال Na+ صغر من الغايون اتوميك ديال Na. بالنسبه لا غولاسيون اونتر الغايون اتوميك اي لينيرجي ديونيزاسيون، عندي لينيرجي ديونيزاسيون اوغمونت كنلقى الغايون اتوميك ديمينو، وعندي لينيرجي ديونيزاسيون ديمينو كنلقى الغايون اتوميك اوغمونت.